السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نبدا معكم لا ترويزيام بارتي في هاد لو كور تاع لي زونسومبل بوغ لي سيونس مات بروميير سيونس مات اللي هي لي زوبيراسيون دون بي دو او. هذيك بي دو او راه قلنا في لا فيديو اللي فات شنو كتمثل، هي لونسومبل دي بارتي دو لونسومبل او. مزيان، غادي نتعرفوا في هاد لا فيديو على لا بارتي ا، غادي نشوفوا فيها لوبيراسيون الاولانيه اللي هي لانترسيكسيون. مزيان، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لوبيراسيون الثانيه اللي هي ريونيون. دونك في هذا الفيديو غنشوف معكم هاد لا ديفينيسيون هادي، اللي غنشوف معكم هاد لا ديفينيسيون، غنشوف معكم هاد لي زيكزامبل ب3، وغنحاول نشوف معكم هاد لا بروبوزيسيون هادي وغنديروا ليها البروف ولا لا ديمونستراسيون. نرجعوا دابا نشوفوا شنو هو هاد لانترسيكسيون هذا. دونك تبعوا معايا فيكم في لا ديفينيسيون. عطاونا تما سوا ا بي دو بارتي دون لونسومبل او، بمعنى اخر راه ا بي راه بجوجهم كونتينيو دون لونسومبل او. لاحظوا معايا في هاد الدياغرام دوفان هنايا عندي لونسومبل او هي هادي اللي دايره بحال البيضه، لونسومبل ا هي هادي، ولونسومبل بي هي هادي. مزيان، دونك بغينا نتعرفوا دابا على لانترسيكسيون. شنو هو لانترسيكسيون؟ شوفوا معايا في هاد الدياغرام دوفان. دونك عندي قلنا لونسومبل ا ولونسومبل بي وبجوجهم كونتينيو دون لونسومبل او. لونسومبل او هي هاد اللي بالكري. مزيان، الا لاحظتوا هنايا هاد لي زونسومبل بجوج كيتقاطعوا في هادشي اللي ملون هنا بلو روج هنا بالاحمر، هادوك لي زيليمون. دونك هاد لانترسيكسيون هذا اش كنجمعوا فيه؟ كنجمعوا فيه لي زيليمون كي ابارتيان ا لا فوا دون ا اي دون بي. لانترسيكسيون اش كنجمعوا فيه؟ كنجمعوا فيه لي زيليمون كي ابارتيان ل ا اي عندي هنا الكونجونكسيون اي يكونوا ابارتيان ل بي. وهاد لانترسيكسيون هادي هي النوطاسيون تاعو، هي هادي. مزيان، دونك لاحظوا معايا فيكم واحد ليليمون اكس، خصكم تضبطوا ليا جوج العيبات هادو. واحد ليليمون اكس غنقولوا بانه ابارتيان لانترسيكسيون فوقاش سي سولمون سي الا كان داك ليليمون ابارتيان ل ا اي اكس ابارتيان ل بي. هاديك الاي راها تاع اللوجيك، هادي راه كونجونكسيون دو بروبوزيسيون. مزيان، وبطريقه اخرى اشنو هو لانترسيكسيون؟ هاد لانترسيكسيون دو زونسومبل اللي تان اونسومبل راها اونسومبل. صافي، داكشي علاش درنا هاد لي زاكولاد هادو. اشنو جمعنا في هاد لانترسيكسيون؟ لي زيليمون كي ابارتيان ل او ساشون كو ولا تيلكو يكونوا دوك لي زيليمون ابارتيان ا لا فوا ابارتيان ل ا اي يكونوا ابارتيان ل بي. لانترسيكسيون جمعنا فيه لي زيليمون كي ابارتيان ل ا اي ابارتيان ل بي. نمشي معكم دابا لهاد لي زيكزامبل هادو. قلنا شنو كنحطو في لانترسيكسيون؟ كنحطو فيه لي زيليمون كي ابارتيان ل ا اي يكونوا ابارتيان ل بي. دونك في ليكزامبل الاولاني عطاونا جوج تاع لي زونسومبل، نقدر نقول بان ديك ا هذيك لونسومبل ا اي بي راه بجوجهم دو بارتي دو زد. مزيان، الوغ شنو هو لانترسيكسيون في ديك لوكا؟ المهم اون لي زيليمون اللي كاينين في ا هما هادو. دونك غير واحد الرومارك، نقدر نقول بان هاد ا اي بي راه بجوجهم ابارتي على شنو؟ البي. نقدر نقول دو زد. صافي، نقدر نقول بي دو زد بي دو كيو. المهم غير خص تكون شي اونسومبل كونتينيو هاد الزدات اون بارتيكولي لوي ميم. مزيان، الوغ دونك شنو هو الانترسيكسيون في هاد الحاله؟ هاد اش غنجمعوا فيه؟ قلنا لي زيليمون اللي يكونوا هنا يكونوا هنا. دونك الزيرو راه كاين هنا وما كاينش هنا،
3 كاينه هنا وكاينه هنا، دونك غادي ناخذوها. دونك 3 راه ابارتي لانترسيكسيون. هاد 5 ما كايناش هنا، 8 ما كايناش هنا. لاحظوا معايا هاد الدوز راه كاينه هنا وكاينه هنا. دونك شنو هو لانترسيكسيون؟ لي زيليمون اللي كاينين هنا كاينين جوج، كاينه 3 و 12. دونك هاد لو بير هذا راه هذاك هو لانترسيكسيون اونتر ا و بي. ليكزومبل الثاني، ليكزومبل الثاني قالوا لنا دون لونسومبل ار اون دونك خدينا هنايا هاد لي زانترفال كاملين، هذا راه يتيون بارتي دو ار وهذا حتى هو يتيون بارتي دو ار. دونك عندنا الحق نسولو شنو هو لانترسيكسيون تاعهم، غنديروا عليهم هاد لوبيراسيون اللي غنتعرفوا ليها في هاد لا فيديو. دونك اون نيشان اون دون ار لانترسيكسيون بين لانترفال موان 4 9 داخلها انتير شنو موان 4 6 خارجه. دونك شنو هما لي زيليمون اللي يكونوا في هاد لانترفال اي يكونوا في هاد لانترفال؟ دونك لي زيليمون هما شنو؟ هي من موان شنو هما بعدا؟ كاينه من موان 4 حيت كاينه هنا وهنا حتى لين ردوا البال هادشي اللي قلت دابا راه غلط، راه قلت لكم موان 4 كاينه هنا وهنا، لا موان 4 راه كاينه هنا ولكن هنا راه ما كايناش، هنا راه خارجه حتى لين الصغير في هادو بين 9 و 6 كاينه 6. ونردوا معايا دابا لهاد لي بور نعافاكم موان 4 راه كاينه هنا ولكن ما كايناش هنا، اودي ما كايناش هنا وكاينه هنا. حنا هاد لانترسيكسيون كنجمعوا فيه لي زيليمون كي ابارتي لهنا اي يكونوا ابارتي لهنا. هذيك الكونجونكسيون فوقاش كيكون الكونجونكسيون دو بروبوزيسيون ايفري ملي كيكونوا بجوجهم ايفري. دونك هادي راه موان 4 راه ابارتي لهنا ولكن هادي راه غلطه، موان 4 راه نابارتيان با لهنا دونك غنديرها خارجه. و 6 راه كاينه هنا وما كايناش هنا دونك غنديرها حتى هي خارجه. مزيان. بالنسبه للانترسيكسيون الثاني هي زاد موان انتر زاد بلس. شنو هما لي زيليمون هادي اش كنقصدوا بها بعدا؟ هي لي زونتي غولاتيف نيجاتيف وهنا لي زونتي غولاتيف بوزيتيف. دونك شنو هما لي زيليمون اللي ابارتي لهنا وهنا؟ كاين واحد اللي هو زيرو، دونك ما نكتبش هنا زيرو، هذيك زيرو خصني نرجعها اونصومبل، دونك غتعطيني هنا سانغلوتون زيرو. مزيان. بالنسبه ليكزومبل اكزومبل 3 ليكزومبل 3 شنو عطاونا؟ قالوا لنا سي ا تيون بارتي دو او، عطاونا ا راه انكلو دون او. الوغ قالوا لنا تمايا بان ا انتير ا بار تيغال لونسومبل في. دونك خصكم تفهموا دوك الرموز. هذيك ا بار اش كنقصدوا بها؟ كنقصدوا بها الكومبليمونتير تاع لونسومبل ا دون لونسومبل او. علاش؟ لان ا اون بارتي دو او. نحاول ندير معكم هادشي بالدياغرام دوفان ونحاول ندير ليه ديمونستراسيون ماتيماتيك. دونك هنا غناخذ واحد لونسومبل، هذه هي او مزيان، وغناخذ هنا لونسومبل ا. لونسومبل انا غنديرها بهاد اللون هذا، هذه هي لونسومبل ا. دابا السؤال شنو هي ا بار؟ عافاكم ردوا البال، هاد ا بار هادي اش كنقصدوا بها؟ راه هي واحد ليكريتور وحده اخرى تاع هادشي اللي غنكتب دابا، هي الكومبليمونتير تاع ا دون لونسومبل او. وباش نهضر هنا على الكومبليمونتير، باش هاد الكومبليمونتير ولا هاد ا بار يكون عندها بعدا معنى فوقاش حتى تكون هاد لونسومبل ا كونتينو دون لونسومبل او. من اخر خص تكون عندي ديك لانكليزيون اللي عطاوني هنايا، هذيك لانكليزيون اللي عطاونا سي. راه الا ما كانش هاد لانكليزيون ما غنديوش على شي حاجه سميتها ابار ولا هاد الكومبليمونتير. مزيان. دونك شنو هو هاد الكومبليمونتير في الفيديو اللي فات؟ شنو قلنا؟ هما لي زيليمون كي ابارتيان ل او اي نابارتيان با لا. دونك فين هو هاد الكومبليمونتير هذا؟ هو هذا، هو هادشي اللي بالاحمر. دونك هنا اون بعدا هذيك لونسومبل ا راها انكلو دون او. الوغ اشنو هو الانترسيكسيون؟ هذا اللي بالاحمر، هادشي اللي بالاحمر هذيك هي ابار. ملي كنقول ابار ما كنقصدش النيغاسيون، لا
ملي كتكون عندي لونسومبل اللي نديرو لها لبرا كنقصدو بها الكومبليمونتير. مزيان، دونك ا انتر ا بار. يلا شوفوا معايا اشنو هما لي زيليمون اللي كاينين هنا اي يكونوا في اللي بالاحمر. اشنو هي الانترسيكسيون؟ هي لونسومبل في. ردوا البال دوك اللون راه ما كيتقاطعوش. مزيان، دونك هادي غنحاول ندير لها، الا رديتو البال راه كاينه في ها هي هادي، وانا قلت لكم غندير معكم ديمونستراسيون تاع هاد لا بروبوزيسيون. دونك هادي غنحاول ندير لها الديمونستراسيون دابا ملي نوصل هادي اللي كاينه في لا بروبوزيسيون نقزها. مزيان، دونك هنا شنو غندير؟ غنحاول نمونطري هادي، نحاول نمونطريها بان راهي تيغال لونسومبل فيد اون اوتيليزون لو ريزونمون بار لابسورد. دونك اش غندير؟ غنسيبوزي العكس. مزيان، دابا غنحاول نمونطري هادي بار لابسورد. دونك اش غندير؟ غندير نسيبوزون كو اش غادي نسيبوزي بان ا انتر لو كومبليمونتير دو ا اي ديفيرون دو لونسومبل فيد. اش كنقصدو بهادي؟ كنقصدو بها زعما راه إل إكزيست أو موان واحد ليليمون كاين في هاد لونسومبل، زعما راه ماشي خاوية ماشي فارغة، لا كاينين فيها دي زيليمون. هادي هي المعنى تاع ديفيرون دو لونسومبل فيد. الوغ شنو دابري هادشي لي سيبوزيت؟ الوغ إل إكزيست أو موان، ملي كنقول إكزيست راه ماشي واحد، أو موان واحد. إل إكزيست أو موان واحد الإكس من لونسومبل الكبيرة تيل كو هاد الإكس هذا أبارتي لهاد الانترسيكسيون هذا. اون نمشي نخدم بهادشي لي سيبوزيت دابا. سيبوزيت بانه راه إل إكزيست أو موان واحد ليليمون تيكو أبارتي لانترسيكسيون. اون إكس أبارتي لأ انتر أ بار من آخر الكومبليمونتير دو أ امبليك اشنو؟ هي في الحقيقة هنا راه غندير ليكيفالونس هنايا، ولكن انا محتاج غير نوصل لابسورد. دونك بلا ما ندير نمشي غير بلي زامبليكاسيون. هي في الحقيقه هنايا راه كاينه ليكيفالونس، ولكن انا ما محتاجش ليكيفالونس، نقدر نمشي غير بلي زامبليكاسيون لان الهدف تاعي هو نوصل لابسورد، ماشي نوصل لابسورد ونرجع صافي. انا محتاج هنا غير لي زامبليكاسيون، ماشي مشكل الا درتي لي زيكيفالونس. دونك اش كنقصدوا باكس ابارتيان لانترسيكسيون؟ غنرجعوا لهادشي اللي مكتوب هنايا. اكس ابارتيان لانترسيكسيون بمعنى اخر اكس ابارتيان لونسومبل الاولانيه. ردوا البال عافاكم اي اكس ابارتيان لونسومبل التاليه. ردوا البال هادي راه اش كنقصدوا بها؟ هي الكومبليمونتير. امبليك اكس هادي اكس ابارتيان ا هي هاد اي ها هي الكونجونكسيون هذا. اشنو كنعنيو باكس ابارتيان للكومبليمونتير؟ راه قلت لكم هادي ديفينيسيون اللي حطينا خصكم تضبطوهم. اكس ابارتيان للكومبليمونتير المعنى تاعها هي اكس نابارتيان با لا. واش بانت لكم هادي ابسورد ولا لا؟ اكس ابارتيان لا اي نابارتيان با لا، سو كي ابسورد. الوغ شنو داكشي اللي سيبوزيت راه فوس، معنى اخر سا نيغاسيون اي فري. شنو هي النيغاسيون تاع هادي؟ هي هادي. مزيان، دونك نمشي معكم دابا لا بروبوزيسيون نحاول كل وحده نديرو ليها ديمونستراسيون. الاولى قالوا لنا بان بعدا عطاونا اي بي سي هادوك لي 3 بارتي ولا لي 3 زونسومبل سون دي بارتي من لونسومبل او. اون لي بروبريتي سويفونت. نحاول نبدا معكم بلا ديمونستراسيون تاع الاولى. بحال دابا ديك لا بروبريتي الاولى اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان لوبيراسيون لانترسيكسيون راها ايت اون اوبيراسيون كوميتاتيف ا انتر بي ايتيغال بي. انا عندي الحق نقلب، دونك غنقولوا بان ديك لانترسيكسيون راها اوبيراسيون كوميتاتيف. هادشي اللي قلت دابا هو اللي بغينا نمونطريو في ديك الاولى. لاحظوا معايا شنو غندير. غنطلق من ديك الاولى ونحاول نوصل للثانيه. اون ا انتر بي شنو هي هاد لونسومبل هادي؟ ها هي لا ديفينيسيون عافاكم. ا انتر بي اش كنقصدوا بها؟ هي لونسومبل تاع لي زيليمون من البارتي فين ابارتيان اي بي اللي هي او عندي في هذه الحاله تلك شنو اكس ابارتيان لا اي اكس ابارتيان لبي. مزيان، دابا في نظركم علاش هاد الانترسيكسيون غادي يكون كوميتاتيف؟ علاش؟ لان هنايا عندي هاد لوبيراسيون لوجيك اللي هي الكونجونكسيون. هاد الكونجونكسيون
راهي اون اوبيراسيون كوميتاتيف. دونك اكس ابارتيال ا اي اكس ابارتيال بي عندي الحق نقلبهم، عندي الحق نبدا بهادي. دونك اكس ابارتيال بي اي اكس ابارتيال ا. علاش قلبت هنايا؟ لان لوبيراسيون كونجونكسيون راه درناها في اللوجيك اون اوبيراسيون كوميتاتيف. داكشي علاش عندي الحق نقلب. وشنو هي هادي لا ديفينيسيون تاعها؟ اكس ابارتي اكس هنا وعندي هنا لا كونجونكسيون. هاد ليك لا كونجونكسيون غنرجعو انترسيكسيون، غندير هاد لونسومبل هنا انتير الثانيه. دونك راه انتير بي تيكال بي انتير ا. ساهل هادشي ما فيه والو. مزيان. نمشي معكم دابا لديك الثانيه. كيفاش غادي نمونطريو ديك ا انتير او ايكالا ا. واخا تبعوا معايا شنو غندير. قلنا ا انتر او يتيكال شنو هما لي زيليمون من او. علاش هنا درت او؟ لان هاد الاو هي لان ا بي سي راه هي 3 بارتي دو لونسومبل او. مزيان تلكو اكس ابارتي لونسومبل الاولانيه اي اكس ابارتي لونسومبل الثانيه. لاحظوا معايا هاد اكس ابارتي او راه بحال معاوده. دونك غادي نحيد هادي حيت هاد الكونديسيون تاع اكس ابارتي راه اصلا كاين هنا. دونك نحيد هادي. دونك اش غادي تبقى لنا هي اكس ابارتي او تلكو اكس ابارتي ل ا. وشنو هي هاد لونسومبل هادي؟ راه هي لونسومبل ا. ا انتر لونسومبل فيد. اشنو هما لي زيليمون بار ديفينيسيون؟ شنو هما لي زيليمون اللي كاينين في هاد لونسومبل اي يكونوا في هاد لونسومبل؟ اصلا هاد لونسومبل فيد راه ما فيها حتى شي اونسومبل، ما فيها حتى شي اليمون. دونك هادي راه باينه ا انتر لونسومبل فيد بار ديفينيسيون. اشنو كنجمعوا في اي بي؟ لي زيليمون كي ابارتيال ل ا اي يكونوا ابارتيال بي. وردوا معايا البال هاد لونسومبل فيد راه اصلا ما فيها حتى شي اليمون. دونك ما كاينش لانترسيكسيون اونتر اي لونسومبل فيد. من اخر راه كاين لانترسيكسيون، ولكن هذيك لونسومبل داك لانترسيكسيون ما فيه حتى شي اليمون. هي لونس هذيك هي النوسيون تاع لونسومبل فيد. مزيان نمشي معكم لديك 3. شنو كنقصدو بهادي؟ هما لي زيليمون من او تلكو اكس ابارتيال ل ا اي اكس ابارتيال لونسومبل الثاني اللي هي انيس. وفي اللوجيك ملي كيكون عندنا واحد البروبريتي كتعاود صافي كتبها مره واحده. دونك شنو هما لي زيليمون كا ابارتيال او اللي يكونوا ابارتيال ا؟ راه هي لونسومبل ا. مزيان. وبالنسبه لهذا ا انتر سا كومبليمونتير ولا سون كومبليمونتير راه هي هذه، هي راه مونطريتها قبيله، مونطريتها في ليكزومبل. مزيان نمشي معكم دابا لديك الكاتخيام. مونطرون شنو بغينا نمونطريو؟ بان ا انتر بي يتانكلو دون ا. هاد اللي بغينا نمونطريو بان هاد الانترسيكسيون راه كونتينيو دون لونسومبل ا. دونك شنو غندير هنايا؟ سيت هادرا شنو خصني نمونطري؟ اشنو هي لا ديفينيسيون تاع هادي؟ خصني نمونطري بان بوغ توت اكس ابارتيان او خصني نمونطري بان اكس ابارتيان ل ا انتر بي امبليك بان اكس ابارتيان ل ا. الا مونطريت هاد لامبليكاسيون هذا راه صحيح بوغ توت اكس اليمون دو او. دونك هاد لانكليزيون راه صحيح. علاش درت هنا امبليك؟ لان انا عندي لانكليزيون. الا درت هنا ليكيفالونس خصني ندير هنا ليغاليتي. دابا هما قالوا لنا مونطريو غير لانكليزيون، دونك غندير هنا غير لامبليكاسيون.
مزيان. دونك باش نمونطري هادي شنو غندير؟ غادي نبدا بهادي. ديما ملي تبغي تمونطري شي حاجه راه فري وتكون فيها بور توت، بدا بسوا. زعما داكشي اللي غندير راه فري بور توت اكس ابارتين او، سوا اكس ابارتين او. سطروا على هادي عافاكم ما تنساوهاش. اون يلا غنبدا من هادي وغنبقى غادي بلي زامبليكاسيون سكسيسيف حتى نوصل لهادي. الا قدرتها، ما قدرتش غنسيبوزي هادي ونحاول نمونطري هادي. امبليك شنو لا ديفينيسيون تاع هادي؟ هنا في الحقيقه راه عندي هنايا راه عندي ليكيفالونس. هادشي اللي غندير دابا حيت غنطبق ليكيفالونس بار ديفينيسيون. دونك انا ما محتاجش لهاد لامبليكاسيون هذا. على داكشي علاش ما غنديروش، تقدر انت ديرو صافي. هو ما غيفيدك في والو انني محتاج نمونطري غير لامبليكاسيون. دونك شنو لا ديفينيسيون تاع هادي؟ بار ديفينيسيون هي x appartient à A et x appartient à B. لاحظوا معايا هنا دابا ما عنديش الحق ندير ليكيفالونس. ادير ليكيفالونس تكون رونتيها. علاش؟ لان x appartient à A et x appartient à B. دونك راه x appartient à A et appartient à B. دونك عندي الحق نحتفظ بوحده، ولكن عندي الحق غير نمشي. علاش ما عنديش الحق نرجع؟ لان منين غنجيب هادي ما عنديش ليكيفالونس، ما عنديش الحق من هادي نرجع لهادي. منين غنجيب ديك اكس ابارتيان بي؟ داكشي علاش اكس ابارتيان ها هي عندي الحق ندوز من هادي لهادي، ولكن ما عنديش الحق نرجع. علاش؟ لان منين غنجيب هادي ما عنديش منين نجيبها. مزيان. دونك انا مونطريت هادي. الوغ شنو مونطريت دابا؟ مونطريت هاد بان pour toute x appartient à E la x appartient à l'intersection implique بان x appartient. دونك هادي اش هادي لا ديفينيسيون تاعها اش كنقولوا؟ دو الا كانت عندي لونسومبل الكبيره اش كنقولوا؟ عندي هنا لامبليكاسيون، دونك عندي لانكلوزيون، عندي هنا هاد لونسومبل هادي راهي تانكلو دون هاد لونسومبل هادي اللي هي. دونك انا مونطريت هادي. بالنسبه لهاديك الثانيه ساهله. شنو غادي دير؟ فيما لقيتي هنا ا غتعوض هنا ا، وهنايا غنحيد هاد اكس ابارتينا اي وغنحتفظ بهادي، وردوا البال تاعنا غتولي عندي غير لامبليكاسيون. مزيان. دونك ندوز لديك الخامسه. شنو بغينا نمونطريو؟ بان ا انتر لو تو بي انتر سي راه ايتيغال ا انتر بي انتر سي. بمعنى اخر هنايا الا بغينا نسميو هاد لا بروبريتي ولا لا بروبوزيسيون، بمعنى اخر بغينا نمونطريو بان لوبيراسيون انترسيكسيون راها ايت اون اوبيراسيون اسوسياتيف. دونك لا ديمونستراسيون راه باينه. غنستعملوا بان الكونجونكسيون ايت اون اوبيراسيون حتى هي اسوسياتيف. غنمشي نطلق من هذا. قلنا ا انتر بي انتر سي. هاد لونسومبل هذا شنو جمعنا فيها؟ لي زيليمون من او تيلكو اكس ابارتيان لونسومبل الاولى اي اكس ابارتيان لونسومبل التاليه اللي هي بي انتر سي. ما درت والو، طبقت هاد لا ديفينيسيون. دابا عندي ا هي ا وعندي بي في هاد الحاله هي بي انتر سي. هي لونسومبل تاع لي زيليمون من او تيلكو اكس ابارتيان ا اي. وردوا معايا باش شنو غندير؟ غندير هنا هاد لي بارونتيز هادو. اش كنقصدوا بهادي؟ بار ديفينيسيون هي اكس ابارتيان لبي اي اكس ابارتيان لسي. مزيان. غنوصل هنايا غنقول دابا شنو فين خصني نوصل؟ خصني نعزل هادي بوحدها، خصني نعزل هاد الجوجات بوحدهم. واش عندي الحق؟ عندي الحق. علاش؟ اسمحوا لي غنرجع لكم من هنا للكور تاع اللوجيك. لاحظوا معايا هنايا بان لوبيراسيون شنو عندنا؟ بي اي كيو اي ار. قلنا بان هادي وهادي راه عندهم ميم سونس، من اخرى سون ايكيفالون. علاش؟ لان وكنقولوا بان الكونجونكسيون اون اوبيراسيون اسوسياتيف. دونك غادي نطبق هذا. ملي غنطبق هذا اش غادي نلقى؟ هي لونسومبل تاع لي زيكس من او تيلكو غنجمع هاد الجات بوحدهم اكس ابارتيان ل ا اي اكس ابارتيان ل بي، وغنخلي هادي بوحدها اي
اكس ابارتيان لسي. علاش درت من هنا لهنا؟ لان لوبيراسيون كونجونكسيون اون اوبيراسيون كوميتاتيف او دي اسوسياتيف. اش كنقصدو بهذا؟ بان اكس ابارتيان لانترسيكسيون ا اونتر ا و بي. هاد الكونجون ها هي اكس ابارتيان لسي. دونك بار ديفينيسيون شنو ممكن نقول هنايا؟ شنو هي هاد لا ديفينيسيون هادي؟ بويسكو عندي هنا الكونجونكسيون، دونك هاد الكونجونكسيون غتعطيني هي لانترسيكسيون تاع شنو؟ دونك هنا مونطريت هاد ليغاليتيات. ندوز معاكم دابا لديك لا بروبوزيسيون 6. بغينا نمونطريو بان ا انتر بي ايتيكال ا راها ايتيكيفالون ا شنو؟ بان ا يتانكلو دون بي. هنايا درت البال هنا عندي ليكيفالونس. باش نمونطري هاد ليكيفالونس صعيبه باش نديرها بار ايكيفالونس سكسيف. دونك شنو غنديرو؟ غنديرو دوبل امبليكاسيون. غنمونطريو هاد لامبليكاسيون ومن بعد نرجعو نمونطريو هاد لامبليكاسيون هادي. نبدا بالامبليكاسيون الاولاني، من اخر غنسيبوزي هادي ونحاول نمونطري هادي. دونك سيبوزون كو باش نمونطري هاد لامبليكاسيون سيبوزي هادشي اللي هاد لا بروبوزيسيون اللي عندي هنا. سيبوزون كو ا انتر بي ايتيكال ا اي مونطرون اشنو بغينا نمونطريو بان ا يتانكلو دون بي. مزيان. وباش نمونطري هادي شنو خصني نمونطري؟ سيتادير خصني نمونطري بان باش نمونطري هادي شنو هي المعنى تاعها؟ هي بوغ توت اكس ابارتيان ا او اون شنو؟ اكس ابارتيان ا امبليك اكس ابارتيان ل بي. لا ديفينيسيون تاع هادي هي هادي. باش نقول بان هادي فري خصني نمونطري بان هادي فري، وباش نمونطري بان هادي فيها بوغ توت غنبدا بسوا اكس ابارتيان ا او اون. غادي ننطلق من هادي ونحاول نوصل لهادي بلي زامبليكاسيون سكسيسيف. الا قدرتي ما قدرتيش سيبوزي هادي وحاول تمونطري هادي اكس ابارتيان ا. اش كتعني هادي؟ بان اكس ابارتيان، وغنمشي ما تنساوش راني سيبوزيت بان ا ايتيكال ا موان بي. دونك غادي نعوض ا بداكشي اللي كتساوي هي ا انتر بي. شنو هي المعنى تاع هادي؟ بار ديفينيسيون نورمالمون هنايا راه عندي ليكيفالونس لا هنا لا هنا، ولكن انا ما محتاجش ليهم، محتاج انا غير لامبليكاسيون. شنو هي المعنى تاع هادي؟ هي اكس ابارتيان ا اي اكس ابارتيان بي. بويسكو عندنا هنا اكس ابارتيان ا هادي كي دايره هادي فري، دونك عندي الحق نحتفظ بها بوحدها. ولكن ردوا البال عافاكم هاد من ما عنديش الحق نرجع من هنا لهنا. علاش؟ لان منين غنجيب ديك اكس ابارتيان لا داكشي هنايا ما عنديش من هنا لهنا هاد لامبليكاسيون باش نرجع. داكشي علاش درت هنا غير لامبليكاسيون، ما عنديش الحق نرجع. دونك اشنو مونطريت هادي؟ دونك اشنو؟ دونك بوغ توت اكس ابارتيان او. شنو مونطريت دابا؟ هاد الصوار هاي رجعتها بوغ توت. مونطريت بان اكس ابارتيان ا امبليك بان اكس ابارتيان ا بي. دونك من اخر شنو هادي؟ راه هي ا يتانكلو دون بي. دونك انا مونطريت هاد لامبليكاسيون الاولانيه. دابا اش غندير؟ نحاول نمونطري لوطخ امبليكاسيون. دونك اش غندير هنا؟ سيبوزون كو ا يتانكلو دون بي. غنسيبوزي هادي ونحاول نمونطري هادي. يمونطرون كو بان ا انتر بي ايتيكال ا. ردوا معايا البال في هادي. هنايا بغيت نمونطري ليغاليتي. شنو هي ليغاليتي؟ راه هي دوبل انكليزيون. ردوا البال بنا اخر شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان هادي يتانكلو دون ا، وخصني نمونطري بان ا يتانكلو دون ا انتر بي. ردوا معايا البال هاد لانكليزيون هادي راه ديما صحيحه، راه هي هادي اللي مونطريت في لا كيسيون 4. دونك اون ا انتر بي راه مال هادي راها يتانكلو دون ا. دونك شنو بقى ليا باش نمونطري؟ دونك il reste à montrer que اشنو بقى ليا باش نمونطري؟ بقى ليا نمونطري غير بان ا هاد لوطخ انكليزيون هذا يتانكلو دون ا انتر بي. دونك اشنو غندير هنايا؟ سيتادير شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان
pour tout x appartient à E, x appartient à A implique بأن x appartient à l'intersection. خصني نمونطري هادشي. مزيان. دوك غندير هنا سوا اكس ابارتين غنبدا بها سوا اكس ابارتين ا او قلنا اكس ابارتين ا غنطلق منها وغنحاول نوصل لهاد. لاحظوا معايا هاد اكس ابارتين ا صحيحه ياك، دونك غتامبليكي ليا بان اكس ابارتين ا اي وغنزيد شي حاجه اللي هي فري. اشنو سيبوزيت هنايا؟ سيبوزيت بان ا يتانكلي دون بي. بمعنى اخر شنو هي المعنى تاع هادي؟ شنو كتعني هادي؟ بانه بوغ توت اكس ابارتين ا او الا كان شي اليمون ابارتين ا غيعطينا امبليك بانه ابارتين بي. هذه هي المعنى تاع هادي تاع هاد لانكليزيون، هذه هي لا ديفينيسيون تاعها. دونك غادي نستعملها بويسكو هنا عندي اكس ابارتين ا، دونك هذه غادي تكون صحيحه، دونك عندي الحق نزيدها هنا اكس ابارتين بي. شنو هي المعنى تاع هادي؟ بان اكس عندي هنا الكونجونكسيون، دونك عندي ا انتر بي. دونك اشنو مونطريت دابا؟ مونطريت بانه حيت عندي هنا سوا، حيت هادشي اللي درت بوغ توت اكس من او، دونك بوغ توت اكس من او اشنو مونطريت؟ بان اكس ابارتين ا راه امبليك بانه اكس ابارتين ا انتر بي. علاش زدت هنا اكس ابارتين لبي؟ لان ما تنساوش بان ا يتانكلي دون بي. دونك انا مونطريت هادي، بمعنى اخر انا مونطريت هادي. دونك اش غنقول؟ بان ا يتانكلي دون ا انتر بي. ها قلنا بان هاد لينكليزيون ديما صحيح، ومونطريت هذا بمعنى اخر مونطريت دوبل انكليزيون. دو عندي ليغاليتي، دو عندي هاد ليغاليتي، دونك ا انتر بي اتيغالا. دونك سيبوزيت هادي ومونطريت هادي، سيبوزيت هادي ومونطري هادي، بمعنى اخر مونطريت دوبل امبليكاسيون، بمعنى اخر مونطريت ليكيفالونس. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.